لا ديجيستيون غاستريك هو الديابو ديال ليستوما، هذا هو الديابو ديالها. قال لك l'estomac est un réservoir temporaire où le bol alimentaire subit une véritable dégradation mécanique et se transforme en buis liquide le chime. En général فاش كنا ندوينا على لوزوفاج دوينا ودي لا بوش. اول حاجه دوينا لا بوش اشنو كيدير؟ كيجي لينا الماكله كيدخلها الفم، يعني لي زاليمو باش يفورمي لينا واحد لو بول اليمونتير، نقدروا نسميو واحد الكره غذائيه، المهم سميتها لو بول اليمونتير. هاد لو بول اليمونتير غاديبلاصا ليا من لا بوش فيغ ليستوما، ياك فيغ لوستوما، انطلاقا من لوزوفاج. وهاد لوزوفاج باش كيدير لنا الديبلاسمون نتاع البول اليمونتير من لوزوفاج حتى ليستوما بواحد لوند بيريستالتيك سميتها اوند بيريستالتيك 1 واحد. مزيان، هادشي كلشي راه سابقا دوينا عليه. دابا شنو هو ليستوما شنو هما الخصائص لي كاركتيرستيك ديالها؟ كدينا واحد ديغراداسيون، واحد نقدروا نسميوها ديغراداسيون، كتنقص لينا لا طاي ديال ديك لو بول اليمونتير باش تحول لنا شي حاجه سميتها لو شيم. شنو هي لو شيم؟ عرفتي بحال شديتي ديك الدغمه د الماكله اللي دوزتي، كتزيد عليها الماء وكتزيد طحنها، يعني كتولي لك بحال الحريره، بحال العصيده. هذيك هو اللي كيتسمى لو شيم. يعني شنو بيقول لك في هذا سميتو؟ قال لك l'estomac est un réservoir temporaire où le bol alimentaire subit une véritable dégradation mécanique. يعني كندير واحد dégradation mécanique et se transforme en un buis liquide اللي سميتو لو شيم. زائد هنايا l'estomac assure deux grandes fonctions. l'estomac بدورها عندها جوج ادوار كبيره. كاين واحد الدور ميكانيكي ودور كيميائي، واحد فونكسيون ميكانيك وفونكسيون شيمي. بالنسبة للفونكسيون ميكانيك ريبريزونتي باغ لو بغواياج هو الطحين. كتبقى المعدة كتبدا طحن الماكلة، كطحن لو بول اليمونتير ولا ديك لو شيم اللي كنا كنهضروا عليه. البغوياج هو اننا كنطحنو، ولو فيدونج غاستريك شنو هو الفيدونج غاستريك؟ هو لو باساج ديال ديك داك لو شيم من ليستوما لانتستان. ردوا واحد القضيه البال، فاش كندوي على لا كافيتي بوكال يعني لا بوش مع لوزوفاج، غنقول لو بول اليمونتير، غنبقى نضل ندوي على لو بول اليمونتير. ولكن فاش غنبدا ندخل ليستوما، في البداية غندوي على لو بول اليمونتير، ولكن من بعد كتسمى شيم عيد. في البداية ديال ليستوما كتحول ليا ديك لو بول اليمونتير لو شيم، كتولي شيم. هذاك لو شيم فاش غينزل لانتيستان غير ما بقاش يتسمى شيم، غيتسمى شيل. فهمتيني؟ يعني عندي بول اليمونتير شيم شيل، شيم كيف ليستوما، شيل في لانتيستان. المهم هاد لو شيم هادي باش نديبلاسيها من ليستوما لانتيستان كندير شي حاجه سميتها لا فيدونج غاستريك. هذه كتسمى لا فيدونج غاستريك. لا فيدونج غاستريك هو لو باساج او لو ترونسبور ديال لي زاليمون من ليستوما لانتيستان. Et la deuxième fonction, la fonction chimique يعني la sécrétion. نديرو la sécrétion ديال شي حاجة. عندنا دو sécrétion، يا اما exocrine يا اما endocrine. الا كنا كندويو على لي exocrine غندويو على لاسيد كلوريدريك، HCl، فاكتور انترانسيك، بيبسين. يعني يا اما غندويو على لو، لي زيليكتروليت، غندويو على لي زونزيم. المهم هادشي كلشي اللي شفتو بالحمر راه غنتطرقوا ليه من بعد، هادشي علاش ما غنديش ندوي عليه. المهم اسيد كلوريدريك، فاكتور انترانسيك، بيبسين، ميكوس، لو et les électrolytes. كلشي هادشي كيتسموا سيكريسيون اكزوكرين. فاش كندويو على لوندوكرين، اون فوا كنقولوا له راه قريتو في ليسكادر لوندوكرينولوجي. شنو هي لوندوكرينولوجي؟ يعني كدويو على لي زورمون، يعني لا سانتيز ديال لي زورمون، لو كونترول ديال دوك لي زورمون. حتى هنايا هاد لوندوكرينولوجي كاين دي زورمون لا ربما نقدر دويتو عليهم نيت شي وحدين فيهم في ليسكادر بحال الغاسترين. كاين الغاسترين، ليستامين، الغريلين، سوماتوستاتين. هادو لي زورمون اللي مهمين بزاف. هو هاد الغاسترين ومهم كنشوفوا كل واحد لي سيلول اللي كتسكريتي وشنو الدور ديالو. هاد الديابو، هذا الديابو الثاني ديال ليستوما، ليستولوجي ماكروسكوبيك دو ليستوما. اول حاجه حتردوا ليا البال ديك الدويره الخضراء اللي كاينه الفوق، فيها لو سفنكتر اوزوفاجيان انفيريور، يعني لو اس او اي. عقلتوا على لي سفنكتر؟ كنا كنقولوا دابا اس او اس، كنا كنقولوا في لوزوفاج اس او اس، سفنكتر اوزوفاجيان سوبيريور. لتحت كنقولوا سفنكتر اوزوفاجيان انفيريور.
انفيريور كيدخلنا ليستوما. البديه ديال ليستوما كتسمى الكارديا، عقلوا عليها كتسمى الكارديا ياك. لوبجيكتيف من هاد الديابو كامل خصكم تعرفوا دو زون، كاين واحد لو زون سوبيريور واحد لا زون انفيريور. الا كندويو على لو زون سوبيريور سميتها الفونديس راه مكتوبه تما، و لي زون لا زون انفيريور سميتها لونتر. هاد الفونديس و لونتر هما بحال قلتي قسمتي المعده على جوج، النص الفوقاني كيتسمى الفونديس والنص التحتاني كيتسمى لونتر، فهموها بهاد الطريقه هادي. هاد الفونديس مختلف على لونتر في المكونات ديال لي سيلول، اما كلشي بحال بحال، غير لي سيلول اللي كاينين هنا كاينين دي سيلول مختلفين على لي سيلول اللي كاينين في لونتر. زائد اللي بغيت ندوي عليه هنايا هو ديك الدويره الخضراء. كاينين جوج دويرات خضرين، كاينه وحده الفوق فيها اس او اس سفنكتروزوفاجيا انفيريور، هذيك راه عرفتوها. وكاين لو سفنكتر بيلوريك راه هو لتحت، هو الدويره الخضراء لتحت. شنو هو لو سفنكتر بيلوريك؟ هو البوابه اللي كتفصلني ما بين ليستوما والانتستان، فهمتيني؟ من بين لي سفنكتر اللي مهمين هاد لو سفنكتر اودي دارو لو سفنكتر بيلوريك. آه، خلاصة هاد القول في هاد الديابو هذا انك خصك تعرف الفوندوس، خصك تعرف شي حاجه ليستون مقسمه لجوج. كاين الفوندوس الفوق ولونتخ لتحت، عقل على ديما الفوندوس الفوق ولونتخ لتحت. واللي بالنسبه لي سفنكتر عندك سفنكتر اوزوفاجيا انفيريور راك عارف هذاك فين كاين. والسفنكتر بيلوريك، السفنكتر بيلوريك قلنا هو اللي كيفصل ما بين ليستوما وسميتو والانتستان. يعني الا بغينا ندوزو الماكله من ليستوما للانتستان خص لو سفنكتر بيلوريك يتحل باش ندوزو الماكله. نفس القضيه ديال لو سفنكتر اوزوفاجي انفيريور حتى هو بحالو، غير هو كيدوزنا للانتستان. باش هنا الديابو تاني ولا يشرح لنا هاد الفونديسولونتر مزيان. قال لك la subdivision anatomique de l'estomac basée sur la nature des cellules. C'est-à-dire الا بغيت نفرق ما بين الفوندوس والونتر راه ما فرقناش بهم غير هكاك، فرقناهم بلا ناتور ديال السيلول. كاين دي سيلول كتلقاهم كثيرين في الفوندوس وقلال في لونتر، وكاينين دي سيلول اخرين كتلقاهم في لونتر كثار ولكن في الفوندوس كتلقاهم قلال. بحالاش؟ بالنسبه للفوندوس قال لي كومبوزي سورتو، اغلبيه ديال لي سيلول اللي كيكونوا في الفوندوس هما دي سيلول باريتال. ما تشوفوش اشنو واش فيهم باريتال اش سي ال فاكتور انترانسيك داكشي ما تشوفوش، شوفوا غير باريتال برينسيبال و بي دي 1. ثلاثه د لي سيلول اللي كاينين في الفوندوس، ماشي كنقول ثلاثه اللي كاينين، لا ماجوريتي يعني الاغلبيه الانواع ديال لي سيلول اللي كاينين في الفوندوس كاين هاد ثلاثه د الانواع: الباريتال لو برينسيبال بي دي 1. نعاود، الفوندوس فيه لا ماجوريتي الاغلبيه ديال لي سيلول اللي كاينين في الفوندوس كاين ثلاثه د الانواع: باريتال برينسيبال بي دي 1. بالنسبة للونتر، لونتر الأغلبية ديال لي سيلول ديالو عنده سيلول جي سيلول اش سيلول دي. راه إلا قلت مثلا سيلول جي راه غتلقاها في الفوندوس، ماشي ما غتلقاهاش، غير هو قليلة ما كتيراش بزاف. أغلبية لي سيلول ديال جي و اش و دي كاينين في لونتر، مكاينينش في الفوندوس. بحال كتلقى 100 سيلول باغيطال وواحد سيلول جي، فهمتيني؟ باغيطال كاينه في الفوندوس ديما فين كاينه هي، اغلبيه لي سيلول باغيطال كاينين في الفوندوس ياك. ولكن ما كيمنعش اننا لي سيلول مثلا جي ولا اش دي وما يكونوش في الفوندوس، راه كاينين غير هما بكميه قليله. يعني لا ماجوريتي ديال لي سيلول خلاصه القول ديال الديابو انه قلنا الفوندوس ولونتر الاغلبيه ديال لي سيلول اللي كيكونوا في الفوندوس هما الباريتال برينسيبال بي دي 1. ولكن ما كيمنعش انهم ما يكونوش جي و اش و دي، راه تيكونوا غير هما قلال. والعكس صحيح، لونتر كتلقى الاغلبيه ديال لي سيلول هما جي و اش و دي، ولكن ما كيمنعش انه ما تلقاش عندك الباريتال ولا برينسيبال ولا بي دي 1، راه كتلقاهم ولكن بكونتيتي اللي قليله بزاف. الغالبيه ديال لي سيلول في لونتر كتلقاهم جي و اش و دي. اتفقنا؟ هذا هو الفرق ما بين الفوندوس والونتر. يعني خصنا نعرفوا لي سيلول ديال الفوندوس ولي سيلول ديال لونتر. ومن دابا حنا نعرفوا ديك اونتر بارونتيز كتلقى غاسترينيستامين سوماتوستاتين، دابا نشوفوها من بعد ماشي دابا، غير بلا ما تشدوش المعلوم باش ما تبرزتكمش. زائد لي كوش كما قلنا لو تيب ديجيستيف كاملو فيه دو كوش ديال لي موسكل صوف ليستوما. بالنسبه للوزوفاج اشنو غيكون عنده في لي موسكل؟ كتلقى عنده لونجيتودينال اكسترن سيركولار انترن. الانتستان وكذلك الكافيتي بيكال وكذلك، ولكن الاستوما عندها ثلاثة. كتلقى لونجيتودينال اكسترن سيركولار انترن وفي الوسط كتلقى لوبليك. اوبليك هي مايلة.
هاد لو ديابو هذا غيدوينا على l'histologie microscopique de l'estomac. كما كتعرفوا كأي تيوب ديجيستيف راه دوينا على لا كوب هيستولوجيك ديال لو تيوب ديجيستيف. قلنا مكون من الميكوز سوميكوز ميسكولوز سيروس. حتى هذا فيه نفس القضية، حتى ليستوما راه كل تيوب ديجيستيف كامل عندنا ميكوز دزنا سوميكوز ميسكولوز. هنا في حاجة وحدة عنده هو مشكل في الميسكولوز. الميسكولوز عنده 3 كوش ديال لي ميسكل، ما عندوش غير 2 كوش. حيت قلنا جوج الانواع د الميسكل اللي عندنا لونجيتيدنال اكسترن سيركولار انترن الا ليستوما فيه 3 كذلك. هنا هو قال لك ميسكولوز حيت الميسكولوز هما اللي فيها لي ميسكل. قال لك ها السيركولار لونجيتيدنال وزاد تا هو لوبليك اي لا سيروز. هنا اللي هاد الديابو هذا اللي مهم فيه اللي غندوي عليه هو لو كريبت غاستريك. شنو هما لي كريبت غاستريك؟ هما سو سون دي بور بحال هما فجوات، فجوات اللي كيتجمعوا فيها جميع لي سيلول. يعني الافرازات دابا مثلا المعده، عرفتي كيف دايره المعده؟ المعده فيها التقابيل. الا كتشوفوا في هذا الشيما كاينه واحد الكريبت غاستريك مرسومه بالحمر ودايرين اشاره لشي تقابي تما في المعده. المعده كلها هكاك دي بتي بور دي بتي بور دي بتي بور دي بتي بور كلها دايره بحال هكاك. شنو هو الدور ديال هاد لي كريبت غاستريك؟ هاد الدور ديال الكريبت غاستريك هما بحال اللي قلتي هما القنوات ديال الافرازات. مثلا الافرازات العصاره المعديه، داكشي اللي غنطلقوا من لاسيديتي ومن لي زونزيم ومن لي زورمون. ماشي بالضروره لي زورمون، المهم داكشي ديال لي زونزيم و اي العصاره المعديه كامله، اي مكون من المكونات ديال العصاره المعديه فاش كنبغيو نطرحوهم في وسط المعده كنطرحوهم عبر هاد القنوات باش يخرجوا عبر لي كريبت غاستريك وينزلوا لنا المعده. لي كريبت غاستريك هما عبارة عن فجوات او لا فجوات اللي كيتجمعوا فيهم، اللي كيطلعوا عليهم جميع لي سيلول باش دوك لي سيلول كيفاش كيبغيو يطرحوا يا اما الماء او لا لي زونزيم او لا اي حاجه مكون من مكونات العصاره المعديه، غيطرحوهم في هاد لي كريبت باش تنزلهم هنا. هاد لي كريبت غاستريك هنا بيوريك الكريبت غاستريك هنا اون كوب باش يبين لك. هنا زاد زوم على هاد لي كريبت غاستريك نشوفوهم كيفاش دايرين بحال شي قنوات بحال الواد كيكبوا في البحر. البحر هو الداخل ديال المعده. ولا لوميير غاستريك، فاش نقولوا لا لوميير غاستريك ستادير رانا في وسط المعده فهمتي؟ في وسط المعده يعني هاد لي كريبت غاستريك غيكبوا ليا كاع دوك الافرازات ديال دوك لي سيلول، كاع لا سيكريسيون ديال شاك سيلول غتمشي كلها كيتجمعوا لوجي سون لوجي يتجمع محفل كيتجمعوا كاملين تما مجتمع ولا تيتجمعوا كاملين تما باش نكبوهم في المعده. المهم عرفهم بانهم هما قنوات كيطلعوا عليهم لي سيلول باش يكبوا فيهم داكشي اللي كيفرزوه، يعني يا اما ميوكيوس او لا لو لي زيليكتروليت. المهم حنا ما كيهمناش دابا الافرازات حتى نوصلوا ليهم، هذيك الساعه غادي ندويو عليهم. المهم الطريق اللي غيشدوا باش تكب ليا لو سيك غاستريك العصاره المعديه في وسط المعده هي الطريق اللي كيتسموا لي كريبت غاستريك او هاد الفجوات لي كريبت فجوات غاستريك. هنا في هاد الديابو هذا مهم هذا انا غادي ندويو على 5 لي تيب ديال لي سيلول. هاد الديابو هذا مهم، خصك تعرف لا سيلول واش كدير الدور ديالها ولا ماشي بالضروره الدور ديالها، اش كتسكريتي. اش كتسكريتي يعني اش كتنتج ليا، فهمتيني؟ الاهميه ديال الانتاج ديالها.